سيدنا، بس سؤال بلا زحمة عليك. نعم. شنو رأي السيد السيستاني بالبيتكوين؟ سؤالكم إذا كان حول رأي سماحة السيد حول البيتكوين، فسماحة السيد السيستاني الله يحفظه لا يجيز التعامل بهكذا تعاملات. بيتكوين سماحة السيد الله يحفظه ما يجوز التعامل بهاي التعاملات.